وفاة الأمير الوليد بن خالد بن طلال آل سعود المعروف بلقب الأمير النائم، فمن هو؟ وما قصة الحادث الذي غير مجرى حياته؟ وكيف رفض والده فكرة وفاته دماغيا واستمر في علاجه؟ وكيف كانت آخر أيام حياته؟ تم الإعلان عن وفاة الأمير النائم بعد أكثر من عقدين من الزمن أمضاها في غيبوبة تامة، ليسدل الستار على قصة إنسانية نالت تعاطف الملايين وأثارت جدلا واسعا في الأوساط الطبية والشعبية. ولد الأمير الوليد بن خالد بن طلال في أبريل عام 90، وهو الابن الأكبر للأمير خالد بن طلال بن عبد العزيز آل سعود، أحد أبرز وجوه الأسرة المالكة السعودية، وابن شقيق رجل الأعمال المعروف الأمير الوليد بن طلال. كان الوليد طالبا في الكلية العسكرية في لندن عام 2005 عندما تعرض لحادث مروري مروع، حيث اصطدمت سيارته بشدة، مما أدى إلى إصابته بإصابات خطيرة في الرأس ونزيف داخلي حاد في الدماغ. وعلى الرغم من محاولات إنقاذه العاجلة، إلا أن الأمير الوليد قد دخل في غيبوبة عميقة. ورغم مرور أكثر من 20 عام على الحادث، ظل الأمير في حالة غيبوبة شبه كاملة، ومع كل عام يمر كانت العائلة تأمل بحدوث تحسن، وسط تفاعل واسع من الجمهور العربي والسعودي الذي كان يتابع تطورات حالته الصحية باهتمام كبير. ورغم وجود إشارات جزئية لتحركات غير إرادية في بعض الأوقات، مثل تحريك اليد أو الرأس، والتي أثارت تساؤلات حول إمكانية استعادة وعيه، إلا أن الأمير استمر في غيبوبته الطويلة. ولعل أبرز ما ميز هذه القصة هو الإصرار الإنساني اللافت من الأمير خالد بن طلال على بقاء ابنه تحت الرعاية الطبية، وعدم نزع الأجهزة عنه، رافضا الاعتراف بالوفاة الدماغية، مؤمنا بأن الله قادر على شفاء ابنه. وبعد 20 عاما من البقاء في حالة غيبوبة، تم الإعلان رسميا اليوم عن وفاة الأمير الوليد بن خالد بن طلال وسط موجة من الحزن والأسى عبر عنها السعوديون عبر منصات التواصل الاجتماعي. وأصدر الديوان الملكي بيانا نعى فيه الأمير الراحل داعيا له بالرحمة والمغفرة. ليست قصة الأمير الوليد مجرد رواية عن غيبوبة طويلة فحسب، بل تجسيد حي لقيم إنسانية كالصبر والثبات والوفاء الأبوي. وداعا يا الأمير النائم، بقيت في قلوب الناس حيا رغم الغياب الطويل، وستبقى ذكراك محفورة في وجدان السعوديين والعرب. رحمه الله وألهم الأهل الصبر والسلوان.